السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أحبابي في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة عظيمة من سور القرآن، ألا وهي سورة النور، وسميت بهذا الاسم لذكر نور الله فيها. قال الله: الله نور السماوات والأرض، ولارتباط ذلك النور بتلك التشريعات والأحكام التي ذكرت فيها. إذا عمل بها المؤمن جعل الله له نورا في حياته وبعد موته. وتركز هذه الصورة على قضية العفاف والستر وصفاء المجتمع المسلم وتحصينه من أسباب الفاحشة وكيد المنافقين في نشرها. قال الله عز وجل في بدايتها: سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. سورة النور سورة مدنية بالاتفاق، نزلت في مراحل العهد المدني، وجاء في هذه السورة الآداب الاجتماعية التي يجب أن يتمسك بها المؤمنون في حياتهم الخاصة والعامة. وجاء فيها من الآداب كالاستئذان عند دخول البيت، وغض البصر، وحفظ الفروج، وحرمة اختلاط الرجال بالنساء الأجنبيات، وما ينبغي أن تكون عليه الأسرة المسلمة والبيت المسلم من العفاف والستر والنزاهة والطهر والاستقامة على شريعة الله، صيانة لحرمتها وحفاظا عليها من عوامل التفكك الداخلي والانهيار الخلقي. سورة النور سورة العفة، سورة الطهارة، سورة تبني لنا حصون العفاف، سورة كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يكتب للأمصار أن علموا نساءكم. سورة النور. برأ الله سبحانه وتعالى عائشة رضي الله عنها في سورة النور، وأخبر أن ما قيل فيها إفك وإثم وبهتان. قال الله: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. وأكد براءتها سبحانه وتعالى في نهاية الآيات: والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. فمن تكلم في عرضها فقد كذب القرآن. قال عنها حسان بن ثابت رضي الله عنه في طهرها وعفافها: حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل. وكما أنك لا تظن بنفسك إلا الخير، ينبغي ألا تظن بإخوانك المسلمين إلا الخير. أدبنا الله عز وجل بهذا الأدب العظيم في سورة النور. قال الله عز وجل: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. حق على المؤمن أن إذا سمع مقالة في أخيه أن يبني الأمر فيها على حسن الظن، وأن يقول بالملء فيه بناء على حسن ظنه بأخيه هذا إفك مبين. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ذب عن عرض أخيه ذب الله عن وجهه النار يوم القيامة. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. بقدر إيمانك يكون حسن ظنك بإخوانك. من غض بصره عن الحرام أورثه الله نورا في قلبه يجد لذته. قال الله في سورة النور: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. وقال الله: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. لهذا جاءت آيات النور بعدما أمرنا الله عز وجل بغض البصر. قال ابن القيم عن غض البصر أنه يورث في القلب والوجه نورا وإشراقا. وقال عن من أطلق بصره للحرام أنه يورث في القلب والوجه ظلمة. ولهذا قيل: كل المصائب مبدأها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر. كم نظرة فتكت في قلب صاحبها فتك السهام بلا قوس ولا وتر. من أجل خلخال في قدم مغطاه يتكلم رب العزة ويقول:
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. فأي درس أبلغ من هذا في العفة والدعوة إلى الحجاب؟ ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. إذا كانت المرأة في هذه الآية مأمورة أن تخفي زينة قدمها، فهل يعقل أن يسمح لها أن تبدي زينة شعرها ونحرها ووجهها؟ قال الله عز وجل عن الكبيرات في السن: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن. تلك الكبيرات في السن كل الخير في تعففهن، فكيف بالفتيات؟ وأين هن عن هذه الآيات؟ أيها الجيل، ليس بعد نبينا نبي، ولا بعد كتابنا كتاب، ولا بعد أمتنا أمة. الحلال بين والحرام بين، فاقصد البحر وخل القنوات. قال الله عز وجل في سورة النور: وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. بقدر الاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام يكون الاهتداء. حذرنا الله عز وجل في آخر سورة النور من مخالفة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها سبب في الوقوع في الفتنة والعذاب الأليم. قال الله في نهاية سورة النور: وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. لكل من يبحث عن النور دلنا الله على النور في سورة النور. لما ذكر الله عز وجل آية النور قال جل وعلا: الله نور السماوات والأرض. قال في الآية التي تليها: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. والرابط بين الآيتين يقول الشيخ السعدي رحمه الله: لما كان نور الإيمان والقرآن أكثر وقوع أسبابه في المساجد ذكرها الله عز وجل بعده: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ثم قال الله بعدها: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. من أعظم صفات الرجولة في الميزان الرباني إيثار محاب الله على محاب النفس، فبقدر طاعتك لله ومسابقتك للخيرات تكون رجولتك. أسوار العفاف ذكرها الله في سورة النور. السور الأول: حفظ الفروج لا يكون إلا بحفظ الجوارح. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. السور الثاني: النكاح وتيسير أمر الزواج. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. السور الثالث: الصبر والاستعفاف. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وختم الله سورة النور بأكبر أسباب العفاف، وهو تذكير النفس برقابة الله. والله بكل شيء عليم. ومن يستعفف عن الحرام يعفه الله.